شكرا شكرا. غير باش نذكرك السي عبد الاله، فاش كنتي رئيس الحكومة كلشي زدتي فيه، الحاجة الوحيدة اللي نقصتو منها نهار طلعتوا السلطة هي اللحية. في الاول كانوا كيبانوا فيكم غير العينين بحال القنافد، ودابا كلكم درتو 0.5 اللحية. درت تقول لينا اينا اصلاح درتوها السي عبد الاله؟ سؤال وجيه وجه النحس. على انت كاعلامي ما بانوش لك زعما بشائر الاصلاح كاع؟ بالعما خويا عبد الاله، بالعما، ورينا عساك. السيدي من نهار بدينا الاصلاح ما عرفنا كيفاش حتى نزلوا علينا الكومبليات والكرافطات signées، واللي خشى يدو في جيبو كيطلع السوارد ديال الفيلا وال contact ديال الكات كات. ما بقيناش كنعرفوا ناكلو بيدينا، نسينا على التغماس. ال guichet ديال البنكه كتبان ليه جاي كيبدا يتقيع لك في الفلوس، باقي ما جبدتي حتى la carte. الوليدات عندنا جاو عندهم مناصب حتى للدار، livraison à domicile، فهمتوني ولا لا؟ من حيث لا يحتسبون. وانا اللي سينيت على المرسيدسات الى عقلتو باش خرجوهم جداد في الوزارات، وتهلكنا بالماطر وصنادل السبع. الله يجعل البركة. هذا الفيديو عمل ساخر، اي تشابه بينه وبين الواقع فالمشكل عندكم في الواقع. فهمتوني ولا لا؟